عسلامة. أنا سلمى ونحب ندخل القراية that's why قلت خلينا نعمل ريفيو على الكتاب اللي أنا كملته آخر واحد. آخر كتاب قعد لي شهرين على خاطر تفهموا عليه خاطر some technical difficulties مي تفهموني عليه. This is the book اللي أنا كملته l'argent نتاع إيميل زولا. للي ما يعرفوش إيميل زولا كاتب من 19 سيكل من فرنسا، معروف ياسر على خاطر دافع على لافير دريفوس قبل وكتب برشا كتب منهم لارجون اللي هو 18 رومان في السيري متاع روغان ماكار. فوالا this is it. الكتاب هذا خرج في سكون امبير ما بين يعني سكون امبير هي ما بين 1850 1870 ما تحت السيطرة متاع نابليون الثالث، ومعروفة هذه بالريفولوشن اندستريال وقتها، وبرشا اقبال على مشاريع وعلى الفلوس وكل شيء، وهذا كله نقول فيه على خاطر هم للقصة متاعنا يعني الرومان اللي باش نحكيو عليها. هذا كان الكونتكست نتاع القصة نتاع الرومان. مي تاوش نمشيو للكونتنت يعني الرومان بيدها. الرومان تدور على راجل اسمه سكار. سكار هذا هو نجم نقول البطل نتاع الرومان. كان فقير ولا غني، صارت له مشكلة في الفلوس اكوز دو بيرسون هذا اللي هو غاندرمان. يا اخي خسر كل شيء، مي مع ذلك حب يعاود يرجع، ياخذ فلوس وكل شيء، وذيك هي الدافع نتاعو. هو يحب الفلوس على الاخر، يحب يوصل ديما يولي له هو بيدو نتاع الفلوس ضد غاندرمان هذا اللي قلت لكم عليه تو. غاندرمان هذا ان جويف عنده البورصه، هو اللي يملك البورصه، ديجا يسميوه لو روا دور. غاندرمان هذا اصلا نشوفه في اول القصه في اول الرومان اللي تبولد على سكاخ كيفاش خسر كل شيء. ومن هوني تظهر العلاقه ما بيناتهم الزوز اللي هي علاقه كراهيه اللي هما غيفال يعني الزوز، وسكاخ بالذات ناقم عليه للاخر. ومش هذا كل باش يكون دافع وقت اللي يقابل لي دو بيرسوناج اللي من بعد اللي هما جورج ملان وكارولين ملان، زوز اخوه. واحد نجم نقولوا بالترم متاعنا بايرة، وجورج انجينيور. جورج عنده احلام اللي هو يحب يعمل مشاريع متاعو في لوريون، يحب يسيطر على لوريون بالمشاريع متاعو، ما عندوش فلوس. هوني سكار يدخل ويقول له I can help you with that، نجم نساعدك. سكار يحب تجي فكرة اللي هو يولي يعمل زادة كيف ما غاندرمان عمل بنك زادة، اما بنك يونيفرسال، واللي تنجم منها هي يمول المشاريع متاع الخو. هذا هكا ضربوا عصفورين بحجرة، الزوز عجبتهم الفكرة، اي بي تصير الليجل شوية خاطر كيفاش بدات كل شيء اللي هي باش تكون في الاخر الداون فول متاعهم اصلا، يعني باش يهبطوا، هي باش تكون السبب متاع الهيئة متاعهم اللي هما بداوها illégalement. هذيك باش ترجع لهم بعد to bite them in the ass. Sorry for that. مي en tout cas قلنا جورج أملان، وجورج عنده دفع نوبل، يحب يعطي جيروزاليم يرجعها للكريتيان. سكار يقول له داكور هي عندك الحق، مي سكار في الاخر احنا نعرفوه يحب عنده دافع بيرسونيل اللي هو يحب يملك الفلوس ويولي الروا هو بيدو، ويحب يغلب غاندرمان ويوريه انه الجويف مش هما اللي يتحكموا في كل شيء. وهوني ندخلوا بها للتيم الاولاني نتاع القصه اللي هي الجويفري، خاطر في برشا دي باساج باش نشوفوا انه الجويف يتجبدوا بصفه ملحوظه، لا اما باش يذكروا انه لا اما زولا باش يذكر انه الجويف هما بالحق يملكوا كل شيء، وهما اللي عندهم السلطة على مونوبولي متاع الفلوس، وإلا باش يذكر إنه كيفاش سكار يكرههم وتلمو يكرههم وناقم عليهم، كيفاش اليوم قاعدين ياخذوا في كل شيء، يسبهم ويلعنهم في الآخر يعني. هذايا من التيم اللي باش تلاحظوهم كان تقراو الرومان هذا.
بعد عنا اللي هو دندرران التيتر متاع القصة بتاع الرومان لارجون. لارجون باش نشوفوه بال materialistic، يعني اما كيفاش لارجون بيدو الموني وكل شيء يدخلوا في حياة العباد، كيفاش يأثروا في حياة العباد. باش نشوفوه لارجون كيفاش زاده في لا بورص وفي الاكسيون، في لي زاكسيون سامحني، يدخلوا يعني يأثروا على هذوما. سو لارجون باش يكون ديما موجود، ديما حاضر، ديجا هو اسم الرومان. فوالا. بعدها باش نجمو نشوفو تيم اخر انه لي بروبليم سوسيو نتاع اللي انا نشوفهم الريزولتا نتاع لارجون. يعني اصلا باش يوريك كيفاش لي زابارونس هامين ولي زابارونس ما يتحققوا كان بالفلوس. باش نشوفوا كيفاش انه لي زابارونس هامين، ومهما يعني مهما كانت وضعيتك داخليا خايبه وفي دارك يعني خايبه ومدمره، كمان الفلوس لازم او موان توري ان انت عندك فلوس، لي زابارونس. بعد عندنا كيفاش انه لارجون ينجم يوصل للموت اصلا، خاطر في وان بوينت في الاخر ابوبخي القصه فما شكون باش ينتحر على خاطر خسر الفلوس الثروه نتاعو. باش نشوفوا قداش من شوبس ومحل والدنيا ومشاريع طاحت في الماء على خاطر البنك يونيفرسال نتاع سكار طاح في الماء. ولذلك شنو يصير، سبويلر اليرت مخرة، هذاك شنو يصير، سكار باش ينجح يوصل الماكسيموم نتاعو، مي as everything he fell وطاحت له خدمته الكل. فوالا اون بلوس باش نلاحظوا ديريكتومون و انديريكتومون كيفاش انه الكابيتاليزم ماهيش ياسر باهيه. هذا اللي اما باش نشوفوها كيما قلت لكم ديريكتومون مع واحد من الاخوه بوش ظاهرين هذوما، يعني مذكورين في الرومان برشا. فوالا برشا. واحد من الاخوه هو هذا الخو مش مذكور برشا، مي الفكره نتاعو واضحه، سكو هو يحب على دولة اشتراكية. هذيك هو بالنسبة لي هو البلاد، يعني الدولة المثالية ليديال نتاع شنو كيفاش المفروض تكون الكوميونيتي والسوسايتي اللي هما يعيشوا فيه. خاطر بالنسبة لي هو كابيتاليزم لارجون قاعد يهلك في العباد الكل، مش العباد الكل عندها حظ كيما الاخر، فما برشا بوفر، فما برشا مشاكل. فذاك علاش كابيتاليزم ديريكتومون مذكوره مع الخو هذايا، ولا انديريكتومون مع كلمات واللي باساج نتاع زولا تشوف كيفاش الفلوس بيدها، يعني كيما قلت لكم تنجم تكون الغوين نتاع برشا عباد. هوني نشوفوا زاد نوعا ما الكابيتاليزم قداش خايبه. تو باش نمشيو للبروبليم اللي عرضتني. تو قلت لكم انا قعدت شهرين باش نكمل الكتاب، قعدت شهرين سكو على خاطر I lost some interest في وسط الكتاب. يعني فما ساعات كتب كي تقراهم كي تنجمش تحطهم على الطاوله تلمون هكا يشهيو فيك باش تكملهم باش تقراهم، كي ما تنجمش حتى كي تبدا بيزي على الاخر تشد الكتاب وتقراه. لما لارجون انا لقيت مشكله شويه، هذاك علاش قعدت شهرين لازم 450 صفحه لازم فرونسي which is a challenge بالنسبه لي انا. لازم معبي بلي مو تكنيك نتاع لا بورص ولي زاكسيون والحكايات هذوكا اللي انا ما عندي حتى فكره عليهم نرى. انا بحق ما لاتر عامله وما عندي حتى لينك للبورصه، يعني لا نتبعهم لا نهار قلت this is interesting خلينا نتلهي بالشيرز and all no ما نحبش الاسهم لا حتى شيء. كي قريت الكتاب كي من الاول كي قلت باساج واحده كاو باش يفسر لنا، مي نو طلعت لي باساج هذوما نتاع المو تكنيك موجودين ترافير الكل الكتاب الكل، يعني الرومان كلها فما دي باساج ديما موجودين نتاع لي مو تكنيك اللي انا ام لايك نارجان ما نفهم شيء. فهذا كان الهانديكاب الاولاني. مي الحاجه البوين بوزيتيف انه سكو فما بلوت، فما يعني شخصيات وفما سيتنج وفما احداث قاعده تصير وفما كالبيراميد نتاعنا كالعاده اللي يبدا فما اكسبوزيسيون، بعد فما القمه وبعد قمه زن يعني وبعد فما الداون فول نتاع كل شيء. فما هذاك اللي رد الرومان وما تريح
فما نفس نجم تاخذه يعني بعد ذاك الكل فما نفس نجم تاخذه خاطر فما البيراميد هذا. شنو اخر فما برشا بيرسوناج انا واحده من العباد في اللي رومان ما نحبش برشا عباد موجودين خاطر ننسى شكون هذا وننسى هذا شعمل ولازم تدخل بعضها انا لايك وبعد لا وفي قوة فاشل اللي كي تستخيل هذا هو العبد هذا وتقعد هكيك حتى في مخك تقرا في الباساج كله وانت هكيك في بالك بعد يطلع ان فيت ماهوش هو اصلا كلي يعني انا عملت دي كونكلوزيون هكيك فارغين فذاك علاش تقلقت شويه من الرومان ذا خاطر فما برشا بيرسوناج. حاجه باهيه اللي عملها يرحم والديه زولا سكو بعد كل بيرسوناج يقدمها فما او موان ديسكريبسيون ولا ريمايندر اللي هذا شكون وهذا شعمل فسافا كي تحس روحك او موان شويه نجم تتذكر هذا شكون وهذا شعمل. فما اذا انا غلطي انا نجم نقولوا اللي انا ما عنديش برشا باك جراوند هيستوريك نتاع القصه خاطر انا واحده من الناس لا نقرا السينوبسيس لا نقرا الريزومي قبل ما نقرا كتاب خاطر نحب نكتشف كل شيء وحدي لا نحب حد يحكي لي عليه nothing contrairement على انا اش قدر نعمل توا مي اسبيرون ان انتم تقراوا الكتاب بعد جوت اذا كان حبيتوا تسمعوني فوالا سو انا نقول هذايا غلطي انا اللي ما عندي حتى فكره على الحروبات وعلى العلاقات ما بين البلدان اللي دايره بفرنسا في السكون امبير يعني انا ذا غلطي انا ما نعرفش اش قاعد يصير خاطر فما يذكروا انه هذايا مثلا تعرف البلاد هذيا تعاركت مع البلاد هذايا وهذايا تعارك مع هذايا فما حرب صارت هوني وانا ما عندي حتى فكره يعني كي صحيح you should know على خاطر ذي باش يعاونك تفهم انت اكثر القصه ما انا بيسكو ما عندي حتى فكره كي قعدت I just know اللي فما حرب I just know اللي فما عباد تعاركوا وفما حاجات مضاعضة that's it مي نقول it would be better لو كان تعرف أمه شوية على السكون أمبير وكل شيء so yes ما كما قلت فما دي بوين بوزيتيف في القصة ذي في الرومان سيكو فما بلوت سو ما تفدش وما تخلقش فيها وفما الريزولتا ماهيش an eye opener خاطر الريزولتا واضحه يعني ونعيشوا فيها توا في واقعنا سيكو لارجون ماهوش كل شيء وماهوش ديما باهي صحيح يجيب حاجات مزيانه وكل شيء ونحلوا الدبا هوني does money make happiness or can money buy happiness فهم so يعاود يطرح السؤال هذايا ميمسي اللي في الارجون هوني نشوفوا انه اوكي في ات وان بوينت العباد الكل كانت شيخه وعامله جو مي مع كي طاحت البنك يونيفرسال الكلهم رجعوا للحضيض وعباد ماتت وعباد خسرت كل شيء الفورتون نتاعها الكل وعباد نسيت عباد وفلا وهو اللي قاعد يصير توا في واقعنا اصلا انا الحاجه اللي عجبتني في الارجون سكو القصه هذه مازالت ريلاتيف لتوا مازالت ريلاتيف للتوا الاحداث نجم تصير لتوا نجم نشوفوا قداش من عبد نشوفوه مات على خاطر خسر الفورتون نتاعو الكل قداش من اكثرهم يعني نشوفهم في البرامج المزيانه على الاخر كيفاش خو قتل اخته ولا خو نسى اخته ولا عائله كامله دمرت على خاطر الفلوس هذاك اللي عجبني في الرومان سيكو مازال فما لينك ما بينات 19 سيكل وتوا فوالا bon هذاك هو بالنسبه لي انا for today I hope ما قلقتكمش I did not bore you with my story فوالا كنت تحبوا you make يعني تعملوا a debate do you share my opinion is money بالحق وسخ الدنيا كيف ما يقولوا وإلا what do you think we should do يعني money is it everything تشرينا الهابينس متاعنا وإلا وسخ الدنيا كيف ما يقولوا see ya